اخوان ديالي، السلام عليكم. اش كتعاودوا؟ بخير، مزيانين، كلشي مزيان. الفيديو اللي فات تفاعلتوا معايا بزاف، تبارك الله عليكم، نتوما احسن متتبعين عندي. ضربت هاد البولاينات في رجلي، باينة العلامات التماره. حنايا الاخوان في شهر رمضان اللي الخضرة والفروطه طلعت الاثمنه ديالها بزاف. على ديك الشيء قررت نطلع للباديه نعدل البطاطا الراس. هزيت الشكاره البطاطا فوق ظهري والكروشي فوق كتافي واجي نعدلوا هاد البطاطا كاملين بيه. بغيتكم الاخوان تخليو لي قلب الفيديو الا عجبكم، خليو شي commentaire. بغيت كلشي يخلي لي في ال commentaire الاسم ديال الجبل ديالو او ديال المدينة ديالو او ديال الحومه ديالو. الناس طنجه عجبتوني بزاف في الفيديو اللي فات، خليتو لي بزاف ديال الكومونتيرات، حاولت نجاوب على اي commentaire تما. بلاتي بلاتي، حيد ديك كاسادورا، ارا ديك parabole هنا. اخوان هاد الشاشيه هادي راه معروفة عند الناس الجبل. بغيتكم كاملين تقول لي في ال commentaire شنو كتسميوها نتوما في الجبل ديالكم. بارطاجيت معاكم هاد الفيديو، تحية كبيرة للناس البادية، هما اللي غيحسوا بيا تماره اللي في هاد الشيء هذا. ونبداو على بركة الله. الجوج د النهار الخوت وصايم، ولا طير يطير ولا سير يسير، ربي اللي عالم بوحديتي في هاد الجهة. اول مرحلة الخوت كتشوفوا البطاطا واش منبته مزيان او لا، خصكم تكونوا كتفهموا في هاد الشيء هذا. من بعد ما حفرت الحفاري كنحاول كل حفره ننزل فيها وحده كبيرة، ولا كانوا صغارين كنزل جوج. نتوما اللي كتفرجوا في هاد الفيديو هاد الشيء بان لكم ساهل، عرفتوا شنو تحفروا بهاد الكروشي هذا ورمضان في الجوج د النهار 3 د النهار، واحد الشمس قاصحة بزاف. المهم كتحفروا الحفرة كتغربلوها باش كتجي ديك البطاطا مزيان. والسي عز الله يهديك اصاحبي، راه نفختينا راسنا بالهضره صاحبي، حنا خصنا الطبيعة ربيعة ياك الخاوه ديال الواجب. بحالك تشوف واحد ال cinématique اللي واعرة بزاف. يا كاس المحبة رحنا عرسنا وفي البحر روينا شوق. يا شم السلامة والزن والأقسم يا شم. كيبان لي عجبتكم الطبيعة ربيعة. شوفي الا عجبكم بحال هاد الفيديو هادو خليو لي في ال commentaire، نبقى نعدل لكم بزاف. هاد الطبيعة المزيونه بزاف، ما كرهتش نبارطاجي معاكم الهواء اللي كيضرب في هاد الطبيعة. كتحس بالهواء نقي وما كيجيك لا جوع لا عطش الصراحة الله باذن الله. مع الصيام والشمس بزاف تقاتلت على هاد الفيديو باش نطلعكم مزيون باش تتفرجوا فيه نتوما، لهذا خليونا j'aime ضروري. وهذه هي الطريقة ديال الغريز البطاطا كما كتشوفوا معايا، كتحفروا واحد شوية بيدكم كتردوا عليها التراب، من بعد عرض عليها بهذيك الكروشي باش ما كتضربش وكتبقى واقف. وعيت بزاف الخوت، بقى غير ال parabole اللي فيا خدام. تلهيت الخوت كنصوركم فيديو، صونات عليا لم قالت لي راه 5:30 د العشية، واش ما عاد تجيش تفطر في الدار؟ والله يا ربي الله جري الملعقه جري جري. ايوا قولوا للاخوان كيف جيتكم، واش فلاح واعر او لا؟ واخيرا الخوت سالينا البطاطا وجيت الغرسه الاخت ديالي، قطعت النعناع وديت الزهر. وقال لك مثلا اللي ما عنده زهر يشربوا في اتاي، هادشي اللي عملت انا. بقى الخوت قسمايل المغرب والبنه والدجاج كحال هابط. شوفوا البلايه كيفاش عامله خاوية، كرهناش تكون هيدا دائما. كنتمنى خوتي العزاز عجبكم هذا الفيديو.